مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نعطيكم رايي في اكتو اوتو اكسترا على الهوندا سيتي. دونك اول حاجه ساعه نشوفوا اللي ولات بلوز اغريسيف بلو سبورتيف معناتها اللوك نتاعها سورتو في الفينيسيون هذايا اليكس سبور. كيف هوني في البوكليين نشوفوا فما حاجات اغريسيف، الكالندر نيدا باي، لونتي برويار ما نشوفوهش الكل معموله بالعاني، سا دون بلوس دو سبورتيفيتي. هذا افي كربون مي بيان سور ماهوش بالحق. فما خدمه معموله في سور لو كابو. انا جيم بيان هذا تو سكي نوار في الكالندر فوق الكالندر، ميم سي حتى الفيرسيون كرومي حلوه. جو ريغريت الكهرباء نحسها ناقصه شويه عرض ان بو دون لا فيلوزوفي جابونيز. هذه الحاجه اللي نقصتني شويه في الديزاين. سينون لي جونت حلوين برشا افيك دو كولور كرومي. هذايا ماهيش بلاصتو الوغ لا سورتو افيك ان سي بو ريتروفيزور اكحل. كانت نجم تكون هوني ان ريبيتيتور احلى خير من اللي هوني جاي اون ديري اون بلوس قديم تاع ماركه قديمه. لو بروفيل نتاعها حلو. كان جات فيتر سور تانتي سي سور تكون معناتها خير معناتها في لابارونس نتاعها. فما بوكو داغريسيفيتي حتى في البوكليير اريير وفي الضوء كيفاش يرجع سورتو كي يشعل هوني افيك لو بيكي اريير. فوالا غروسو مودو ديزاين ماهوش خايب. دون لير دو طون تشبه لاختها الكبيره السيفيك، ميم سي هذايا اقصر واصغر بيان سور. تو باش نمشي نجربها سور روت بور فو دوني لامبرسيون. الوغ اول حاجه كونتاكت افيك لو فولون. اول ما شديت الفولون فقت اللي هو ماهوش كوير. جو ماتوندي بالحق معناتها فولون كوير في فينيسيون انترميديير. البوطون تاع ستارت اند ستوب وانت قاعد هكايا ماهوش فورسيمون ظاهر في الشون دو فيزيون نتاعك. دونك هوني البوطون شوفوا حكايه استئناس تولي باش تعرفوا اللي هو غادي، سينو اول مره كي تطلع ماهوش ظاهر. ليكرون اول ما شفته من بعيد دول اللي كانوا عرفتهم لي زيكرون اللي ركبوهم يزيدوهم زياده، من بعد كي تخدموا ويشعل تحسوا كاليتاتيف وتفهم معناتها اللي هو معمول بار هوندا ماهوش حاجه مشريه من السوق. هوني في فينيسيون هذايا نشوفوا ديجا عندنا كليم اوتوماتيك، عندنا 4 فيتر الكتريك، عندنا بوكو دوبسيون. ديما هوندا نقصتها في لا بلوبار دي موديل نتاعها فماش الوماج اوتوماتيك دي فو، ديتكتور دو بلوي والريتروفيزور بلوتو سونسيبل. هذوما 3 حاجات ما نعرفش علاش. اسكو سي ان باك ولا اسكو اللي جايين تونس ما اسكو سي لا دوموند دو مارشي، جو سي با. بالنسبه لي انا ils sont importants ولاو دخلوا معناتها في الكوتيديان نتاعنا. الوغ الفيرسيون هذا سي اون بوات اوتو، كلهم بوات اوتو هما اللي جاو لتونس. هوندا جو بونس فهمت اللي الكونسوماتور تونيزيان ولا يلور على البوات اوتو ويحبوا البوات اوتو افيك لي زامبوتياج افيك العطاي اللي فما في الكياس. فريمون لوزاج نتاع البوات اوتوماتيك يعطيك برشا كونفور. الوغ كريسي مرتاحين ميم سي اون بوين دو فيو لارجور قد ماهمش عراض برشا. اون كومبرون راهو خاطر فما اكبر منها سيفيك واكبر منها لاكور، ماهيش هذايا لا برلين لا بلو فاميليال فيهم. Alors qui تنزل بالقوي الموتور تسمعوا بالكدا dans l'habitacle. Par contre avec une conduite douce, الكهرباء bien insonorisée. Le moteur est assez nerveux. بالنسبة للكاتيجوري هذه on s'attend pas forcément باش تكون كهرباء nerveuse mais elle est assez nerveuse. نشوفوا في الرامبوان كي ندور كيفاش. بون هوندا سنستنا في لي برلين تريكور نتاعها اللي لا توني دروت ما يلعبوش معاها، معناتها كلهم عندهم دي توني دروت اكسبسيونيل ما يزلقوش في رامبوان ولا في فيراج تحسهم مكبشين في الكياس. نشوف هوني فما كيلكو رونجمون، بورت غوبلي هوني فين تحط تليفونك، ان اكودوار بون ماهوش ريغلابل.
مي مش خايبة بلاصتو. Grosso modo معناتها كهرباء مرتاحة. Elle convient pour une famille, 2 adultes, 2 enfants, même 4 adultes معناتها يطلعوا مرتاحين vu les places arrière. L'insonorisation, dès que تنزل بالقوي تحس quand même moto تسمع dans l'habitacle. Bien sûr ماناش في حاجة premium احنا donc ça se comprend. كهرباء في ساعة تستانس بها في ساعة تاخذ لي روبير نتاعك متسحقش برشا وقت الحق. حاجة اللي عجبتني الرياكتيفيتي دوب ما تمس الاكسليراتور كهرباء فيسا تخرج فماش كي طون دو ريبونس اللي تقعد شوية فما اون لاتونس من بعد تعطيك دوب ما تمس تخرج. En grosso modo, elle est agréable. Ça sort qu'en sécurité. Bien sûr, c'est un avis, un essai قصير. نجموا تشوفوا l'essai طويل avec plus de détails. Merci beaucoup. À très bientôt.